السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم راح نديرو رشته. المهم نبداو في الوصفه البنات. عندي الرشته هذه يعني مليحه بزاف. شريتها ب10 آلاف برك، يعني مش غاليه، ودير لك كميه. يعني انا ما درتهاش كامله، درت شويه برك. هنا البنات نحكموا الرشته، نفتحوها ونديروا شويه زيت، ونحطوا الماء يغلي، ونحطوا الكسكاس. ومن بعد كي يسخن الماء هذاك نحطوا الرشته. انا كما تشوفوا راني نفك فيها. كي حطيت لها شويه زيت وباش نخلطها كامله مع بعضها. ومن بعد هنا البنات هاي شوفوا معايا كيفاه. يعني الكميه هذيك البنات كي تعودي في عيله صغيره دير لك 3 مرات ولا 2 مرات. انا نحطها في الكسكاس. وكي تعود كميه كبيره، كي تعود عفوا كي تعود عيله كبيره، ديري كميه كامله ولا تقسميها على 2. يعني مليحه مليحه بزاف ومش غاليه، يعني 10 آلاف برك، وتجي البنات خفيفه. نتمنى ان شاء الله تجربوها. انا درتها دوك تشوفوا معايا، درتها بالمرقه بيضاء، وكاين اللي يديرها بالمرقه حمراء، وكل واحد كيفاه. انا فورتها البنات تفويره الاولى، درت فيها الزيت ودرتها دوك تشوفوا معايا الماء مش تعمريها بالماء بزاف، سما ديري شويه باك ترشيها برك. مش تحكمي تعمريها ماء، على خاطر رشتها خفيفه. وزيد كنت ديري الماء بزاف هي تعجن لك. المهم شوفوا هنايا درت شويه برك الماء البنات، وحكمت هكاني قاعده نفك فيها. هاني فكيتها هكا من بعضها باش ما تعجن ليش. والماء ما حطيتش بزاف، حطيت شويه برك جهد ما رشيت. وزيد نخليها تشرب شويه. نزيد نحطها نفورها البنات تفويره ثالثه. هذيك الاولى حطيت فيها الزيت تانية عفوا. الاولى حطيت فيها الزيت، حطيتها تفور، ومن بعد جبتها رشيتها بشويه ماء. نزيد نفورها التفويره هذه. يعني سهله سهله الخدمه تاعها. كنت يعني هكا للمبتدئات ولا اللي تحب تطيبها ولا تحب تاكلها. هنا فورتها تفويره ثانيه. والبنات يعني كيما قلت لك ما تكتروش بك فيها الماء بزاف. يعني تجي خفيفه، وتجي كل كعبه وحدها. كل كل وحده ترشتها وحدها. قبلوا برك يخيكم ولفتوا بيا. المهم هنايا زدت رشيتها، حكمت رشيتها بشويه ماء. هاني نرش فيها ونفك فيها البنات من بعضها باش كيما قلت لكم ما تعجنليش. هنا سخونه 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 هاكم تعرفوا. قلت لك المهم هنا البنات خليتها زدت شربت شويه، زدت ديتها فورتها تفويره ثالثه. هاي هاني قاعده نلم فيها، ما حبيتش نزرب لكم الفيديو باش تشوفوا كلش، يعني باش تفهموا عليا. هذه الثالثه البنات اني كنت غلطه بك، درت قلت لكم الثانيه. المهم هذه الثالثه. الاولى كما قلت لكم بالزيت، والثاني ومن بعد خرجتها زدت فورتها ب تفويره الثانيه، زدت الثالثه، وهذه نحط لها دوك التفويره الاخرى. نزيد نحط لها شويه زبده. انا حطيت لابيل، حطيت شويه زبده وخلطتها مع بعضها. ويعني البنات يعني والله سهله، ونتمنى ان شاء الله تجربوها وتعطيوني رايكم. قلت لك يعني ما تكتريش الماء برك فيها بزاف باه ما تجيكش معزطه وتلصق في بعضها.
هنايا كنت نحط في الزبدة وخليتها تذوب فيها شوية، ومن بعد وليت حليتها منها. حليتها من بعضها. كانت شوية هنا سخونة البنات، على بها درت بالمغرف، ما قدرتش ندير بيدي. علاه ما قدرتش ندير بيدي؟ خاطر شويه صبعي كان شويه مجروح، على بها شويه ضرتني يدي. وهنايا البنات نبداو في المرقه تاعنا. حطيت شويه زيت، جبت كوكوط وحطيت فيها شويه زيت، حطيت فيها الدجاج اللي كان عندي، يعني مش المهم الشي اللي يكون عندك. حطيت فيها شويه بصل، كنت ربيتها البصل هذه وحطيتها. زدت البنات، ضفت شويه ملح. الملح انا ما نكثرش بزاف في الاول، خاطر في الاخر نذوق، نخاف تجيني مالحه ولا تجيني، هاكم تعرفوا هي تجي مسوسه ولا تجي مالحه. مسوسه تداوى، مي بصح المالحه ما تداواش. كيف نديروا لها؟ هنايا حطيت شويه فلفل كحل اسود. انا ولفت نقول فلفل كحل. وحطيت شويه قرفه البنات على راس المغرف هك برك، وحطيت شويه زروديه وشويه حمص. المهم نعاود لكم البنات، وحطيت هنايا كيما قلت لكم الحمص وزروديه، ولفت وحطيت الفلفل اسود، وحطيت على راس المغرف قرفه والملح والزيت، ونحطو الدجاج اللي عندك. حطيت هنايا البرمه تاعنا تتقلى. هنايا درتها بلا صوص كيما قلت لكم بيضه. اللي حب يديرها بلا صوص حمرا يديرها. انا يا اختي، انا ما نكذبش عليكم، كليتها في عند اختي في البويره، يعني طيبتها الله يبارك، وطيبتها بلا صوص حمرا. جات تاني تبل وعجبتني بزاف. و يعني ذوك كليتها عندهم، عجبتني، قلت والله نطيبها ونشاركها مع الحباب تاعي. وما تدريش، قادر واحد يشوفها يطيبها تعجبه يطيبها، كل واحد وكيفاه. انا كي شتها اول مره كليتها عندها عجبتني بزاف. هنايا كنت طيبتها، درت شويه سلطه برك، سلطه سامبل. وهنايا كانت المرقه تاعنا هاي طابت وجات بنينه بزاف. وفي الاخر زدت شويه ملح برك، يعني ما زدتش بزاف. هي كما قلت لكم تجي مسوسه ولا تجي مالحه، مهم تهلاو في رواحكم. ونقول لكم السلام، وما تنساوش البنات بارطاج وشويه جيم برك، شويه برك، مش بزاف. ما طلبتش حاجه بزاف. تهلاو في رواحكم، نموت عليكم، نحبكم. باي باي.